لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. شعيب اسم علم مذكر عربي، وهو تصغير شعب أو أشعب مع التصرف، لأن تصغيره أشيعب، والشعب هو الجماعة أو الأمة أو الصدع، والأشعب ما كان بين منكبيه أو قرنيه مسافة كبيرة، وشعيب المنكسر. وشعيب نبي في مدين لجأ إليه موسى وتزوج ابنته. وهذا المعنى موجود بالكامل في وصف الفيديو في الأسفل، كما يمكنكم الاشتراك في صفحتي الإنستغرام والفيسبوك لقناة أسماء عربية، وهي موجودة في الوصف أيضاً.